دونك باش نهضروا بشكل عام على البروجي اللي امبورطون باش نشوفوا بان البروجي الى انسيستي سورتو على لو فاكتور ديال الماء، لان ما يمكنناش نهضروا على زرعه فيلات بدون ماء. سي لو فاكتور علاش كيدور كلشي. اي اون انسيستي دودون على لو فاكتور ديال ليفيسيونس هيدريك. هذيك ليفيسيونس هيدريك هو يعني بحال الا قلتي لا بيرفورمانس في الاستعمال في طرق الري وطرق نقل المياه، لو ترونسبور دي زو اي ليريغاسيون. الا تمكنا من هذه راه غادي نتمكنوا من كل شيء، لان هضرنا على ليفيسيونس هيدريك في عندنا في البلاد اللي اونتر 15 و 30%، يعني الماء كله كيضيع في الطريق وكيمشي كلشي. الور الا شفنا في دول معينه بحال اسبانيا، بحال غادي نهضروا على اسرائيل، الاراضي المحتله اللي فيها كيوصل ليفيسيونس هيدريك شي مره كيديباسي 70%. الكانال دو بروفونس في فرنسا كيديباسي 90%. عندنا اللي كانوا في استراليا اللي كيديباسي فيها، يعني لو سيستيم ديريغاسيون اون ديباس لي 95%. يعني الفاكتور كله اللي عطى عليه البروجي لا بيرفيكسيون ولا سميتو يعني انه تكونسونطرا على ليفيسيونس هيدريك، وهذا سيتي ان بون اون بون شوز. لو دوزيام بوان حيت كنهضروا على انه سي ان بروجي ستركتورون، بانه جاي باش يهيكل المنطقه ويهز معاه جميع القطاعات، لان كنعرفوا بان المنطقه عندها دو بوان، هي لاغريكولتور اللي هي البالمي داتيي لو سيكتور فار اللي كيهز كلشي، وكاين لي مين. بالنسبه لو بروميير بيليي اللي هو لاغريكولتور دو بالمي داتيي هو اللي تريته هنا. وكما قلنا لان بزاف د عباد الله كيهضروا على الفينونسمون، كيفاش غتفينونسي البروجي، كيفاش ما تفينونسيش، وكنهضروا على الملايين. سو سون دي شوز، يعني البروجي غايفينونسي راسو براسو، وغيقوم بنادم باللي زابيل ا بروجي كما داروا في بلون ازور. عندنا الاراضي، كاين الماء، كاين الانفراستركتور، اون دوموند للشركات الكبيره بحال في كاليفورنيا ولا اماراتيه، ولا كاين شركات كبيره اللي كدير لاندستري التمر وكتصدروا، وكاين بزاف فيهم اللي عندها الغيزو ديال الديستريبيسيون. يعني غنعيطوا لهادو ونقول لهم كل واحد يعطينا سا كومون دير سون بروجي لوي، شنو ممكن يدير. كاين اللي غايقول لنا غيبني لي ستاسيون لوجيستيك، غيبني لي تريتمون، il va coopérer avec les instituts de recherche ديالنا وكذا وكذا، وغادي يعطينا مثلا سون ريزو ديال الديستريبيسيون. لان الهدف من هذا الشيء هو نديروا اون اندستري دو بالمي داتيي، اون اندستري الاخرى اللي غتاخذ ليكونومي معاها. ملي يكون سميتو لو سيرفيس اكسبور والديستريبيسيون على، دونك راه كيجي كلشي هذاك. هذا هو الفينونسمون سا سو في بار ابيل ا بروجي، وكلشي كيتحل ابري. دونك بالنسبه ليا سي ان بروجي افيكاس اللي غادي يخدم. كاينين دي كونترانت كوم قلنا دي لي كونترانت د الماء كي سون تري امبورطونت، و لي كونترانت د لانفراستركتور دو ترونسبور دو لو اي ديريغاسيون. هادو غايتحلوا، كلشي يتحل. دونك il faut faire appel à des experts en eau.